بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشاهدي ومتابعي قناة تيسير، مرحبا بكم في هذا العرض. اليوم جبنا لكم 11 الهكتار أرض ديال الفلاحة، أرض المليح ديال الأراضي، ال plat، لوطا، التربة الخصبة، ال sonde، البير ديال ال sonde متوفر في هذه الأرض، titre foncier بعيد عن الكودرون تقريبا واحد ما بين 200 250 متر، قريبة ما بعيدة شيء. أرض جات زربية ما شاء الله، دايرة بهذاك الزيتون اللي كتشاهدوا، ارض تربه ديال الفلاحة، ديال العنب، ديال الاشجار المثمره، ديال البطاطا، ديال البصله، ديال اي حاجة فلاحية. فارض متميزة جبناها لكم متابعينا الكرام. المساحة ديالها 11 هكتار، محفظة كما كتشاهدوا، هي هذه اللي كتشاهدوا، جات زربيه وطا. الناس كيقلبوا يديروا المشاريع فلاحية، فهذه فرصة لا تعوض متابعينا ومشاهدينا الكرام. فكما كتشاهدوا الارض جات وطا. بالنسبة للموقع ديالها في اقليم الحاجب، بعيدة عن الكودرون تقريبا واحد 200 الى 250 متر، قريبه او اقل من ذلك، حنا ما عبرتهاش، هذا هي كمسافه تقريبية. فما شاء الله، اللهم زد وبارك. كما كتشاهدوا متابعينا الكرام، التربة ديالها ما شاء الله كما كتشاهدوا، تربه الفلاحة، الناس الفلاحة راك عارفين هاد التربة. كما حنا دائما معكم في هذه الجولة نحاولوا نوريكم الارض بجميع التفاصيل ديالها. جات وطا زربيه وطا 11 هكتار، دايرة بهذاك الزيتون، وباقي عاد 11 هكتار، باقي عاد الجزء الاخر ديالها. فبالنسبه للورق ديالها محفظة ومسجله titre foncier. الثمن ديالها ثمن مشجع جدا لمشاهدينا ومتابعينا الكرام. فكما نقول لكم دائما، اللي بغاة يشوفها مباشرة يتواصل معنا، وحنا الف مرحبا به، نديروا معاه موعد ونجيبوه يشوف الارض مباشرة، يشوف هذا الخير وهاد ما شاء الله هاد التربة الخصبة وهاد يعني ما شاء الله، اللهم زد وبارك متابعينا ومشاهدينا الكرام. فزربيه حنا دابا الان كنتمشاو في وسط الارض، باش هذه كاينه طريق دارها مول الارض باش يدخل له، يعني قسم بحال دار الطريق ديالو في وسط الارض ديالو، الطريق داخله في الارض محسوب على الارض، باش الانسان يدير الغلة، باش تكون l'accès ديال الولوج ديال الاليات، يكون tracteur، ال camion، باش تجمع الغلة وتبيعها. فاحنا دائما عند الارض ما شاء الله مشاهدينا الكرام، ارض زوينة ما شاء الله، المليح المليح ديال الارض ما شاء الله، صراحة عرض متميز ما شاء الله، اللهم زد وبارك. راه باين كل شيء باين امامكم كما كتشاهدوا، ما يحتاج لا تعليق لا كلمات لا والو، الارض زينة ما شاء الله. البير كاين sonde فيه الماء ما شاء الله، والانسان اللي غادي يجي يجرب البير ديالو بطبيعة الحال، ويجرب ويشوف التربة ديالها ويشوف المسائل وما شاء الله، يعني هذاك الشيء متميز جدا. فاحنا دائما في 11 هكتار ما شاء الله راه كبير، 11 هكتار ماشي مساحة سهلة كما كتشاهدوا، الوطا، التربة الخصبة، المنطقة كاين الفيرمات تماك ما شاء الله، فيرمات، كاين اللي دار الكاكي، كاين اللي دار الداليه، كاين اللي دار اللوز، كاين اللي دار المشماش، فكاين الشهديه، يعني الاشجار المثمرة كاينه في هذه المنطقة ما شاء الله، منطقة فلاحية اللي تابعه لاقليم الحاجب، ما بعيدة شيء بزاف على الكودرون، تقريبا بواحد 200 متر ولا اقل من ذلك، يعني مسافة ما حسبتهاش بصراحة، ولكن قريبه للكودرون، قريبه 200 250 ولا اقل من ذلك. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، الثمن ديالها ثمن مناسب ومشجع الناس اصحاب الاستثمار الفلاحي، الناس اللي عندهم افكار يديروا مشاريع ديال الفيرمات، فهذه ارض مناسبة جدا للمشروع ديال الفيرما ما شاء الله. الثمن ديالها 43 مليون للهكتار الواحد، فيها 11 هكتار مشاهدينا ومتابعينا الكرام، 11 هكتار، التربة الخصبة ما شاء الله، اللهم زد وبارك. فكما كتشاهدوا حنا كنصوروا جميع النواحي ديال الارض، جاية ما فيهاش حجره، يعني التربة الارض نقية ما شاء الله، يعني ديال اجي واستثمر مباشرة. والتربه كما كتشاهدوا امامكم التربة فلاحية. اذا متابعينا ومشاهدينا الكرام، اللي بغى يزورها مباشرة يتواصل معنا ومرحبا به. الرقم المعتمد الوحيد ديال قناة تيسير هو 06 70 96 48 84، أعيد 06 70 96 48 84. فدائما احنا معكم في هذا العرض اللي جبناه لكم اليوم بإقليم الحاجب، 11 هكتار محفظة ومسجلة، ثمن مشجع صراحة. فاللي بغاها مباشرة يتواصل معنا والف مرحبا به. فالعروض متواصلة على قناتكم التيسير، دائما الجديد، دائما العروض متنوعة بساحات مختلفة. فهذه 11 هكتار اصحاب الاستثمار الفلاحي، ففيها البير، sonde، الكهرباء كاين، فما شاء الله كل شيء متوفر في هذه الارض، العرض المتميز في اقليم الحاجب. اذا الى عرض جديد ان شاء الله، كنشكركم بزاف على المشاهدة والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.